شوفوا الدود، هذا الدود اللي بالبوري مال الماي، هاي اللي جاي نسحبه. باع ولا عدل، باع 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 الدود. هذا فلتر، انا شاد فلتر، رابط فلتر حتى على مود الوسخ والرمل، بس باعوا فتحته، باع هي قدامكم. خو شغلته، كان يشتغل مترس التانكي، هسه راد يوقف، فتحته، باع الدود، باع. انتبهوا للدود عدل. شوفوا هذا جاي تسبحون بيه اطفالكم، جاي تسبح بيه، جاي انتم تغسلون بيه شعركم، تغسلون بيه جسمكم، والله الساتر. باع شنو هو ما ادري. باع باع الدود، هذا الفلتر، باعوا هذا البوري جاي هذا البوري، وهذا الصاعد، وهذا الماطور مالتي. هاي طبعا منطقة البصرة، منطقة البكر والأحرار، البكر والأحرار. هذا باع باع الدود، باع باع عدل، باع. شوف الدود، باع باعوا كمية الدود الموجودة. هاي يوميا أنظفها أنا، يوميا يوميا أفتحها أنظفها. باعوا شنو نوعية الدود ما أعرف، شنو نوعيته هذا ما أعرف. يا ساتر يا الله، والله الحافظ. باع الدود عدل، شوفوه، حطوا لكم فلتر، حطوا لكم كلور. هذا الدود باعوا، شوفوا شنو نوع دود ما أعرفه شنو. وهذا حتى لا تقولون باع، هذا الفلتر، هذا فلتر، هذا فلتر، هذا بيه مصفي، ولا كان رأسا يروح للتانكي ويعبر هو قسم، والله يعلم شنو بعد أنواع جزء أصغر تعبر. هذا ماطور، باعوا هالنوعه، وهاي يوميا أفتحه نظفه، وهنا أذب الوسخ، باعوا هاي الوسخ مالته مال ونظفه هاي هنا. الله الحافظ.